السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، أنا أخ المرحوم شيخي رمزي اللي كثرت عليه الهضرة و la propagande وتقيسوا في الهضرة والكلام اللي ما الناس اللي ما تعرفاش تهضر فيه. حنا رانا مازال en deuil جماعة، خلوا الحياة تفوت. بغيتو هضروا الناس داروك راهي تهضر. مسكين مسكين مسكين، même pas السيد même pas ما درنا شي قبر تاعه وانتم راكم تهضروا. غير الهضرة غير الهضرة، فيكم غير لسان طويل، غير الهضرة غير الهضرة غير الهضرة. ترحموا ترحموا على الناس، الرسول صلى الله عليه وسلم وهضروا فيه. نتوما ناس عباد ما فهمناش كي تدوروا، والله ما فهمنا الناس كي راهي تدور. دروك la génération تاع دروك تعرفوها كي دايرة، اذا تقول موشم موشم ولا دار ولا الله يسهل على كل واحد. انتم ما تعرفوش le fond تاع الناس. هذه غير carcasse، هذه غير carcasse، هذه غير carcasse. كاين بزاف ناس تشوفه لابس لاكوست، تشوفه داير araignée، لابس araignée، تلقاه واشم. هيا هذا ما يسواش. علاه vous jugez les gens؟ علاش تحكموا على الناس غيرها غير بالمظاهر؟ علاه هادو la jeunesse تاع دروك راكم لحقوا في وقت شين، الله غالب. حنا كما قال لك انا راني في التعليم، انا استاذ، ولادكم وخواوتكم راهم عندي، نضلوا نوصوا فيهم ونضلوا نقروا فيهم ونضلوا نفهموا فيهم بلي هذه الطريق ما تخرجش. في العائلة يجي واحد كيما هاك وهو جا كيما هاك، الله غالب. هذه دنيا، هذه دنيا خوتي. باش تهضروا في الناس، تقعدوا تهضروا في الناس. يقول لك si tu me connais pas ne me juge pas، الا ما تعرفنيش ما تحكمش عليا، و le seul اللي يحكم عليك هو ربي سبحانه. ما بركونا من هذا الزعط اللي راكم ديروا فيه. بركونا جماعه، بركونا بركونا. صح les pages، نشكر كاع الناس اللي ساهمت ونشرت الخبر، parce que هذه فاجعة خوتي، هذه فاجعة خوتي، هذه فاجعه. شكون اللي يبغي على خوه، شكون اللي يبغي على خوته؟ جارك ولا ما عليه بواحد براني تسمع به تنضر تنضر تنضر. هذا السؤال على بالك باللي توصل لمرأة تضرب راجل كان يبغيها وتبغيه وتضربه، هنا تعرف بلي ما بقاش محبه. والام surtout المراة، شو المراة الحنان، الامان، هي الام، هي باش تخرج المراة تضرب واحد بخدمي وتقتله. الناس اللي تقول مراة ورحموها، هذه ما عندهاش قلب، هذه ما عندهاش قلب خوتي، ما عندهاش قلب، elle n'a pas de cœur. والشيرات على بالنا ماشي غردهم وراهم يديروا صوالح اخرين، على بالنا. وما كان كاع نزيد نهضر parce que على بالي الفيديو غادي يشوفوها كاع الناس، غادي كاع الناس يشوفوا هذا الفيديو. ولهذا راني نتكلم ونقول ونعاود ونقول باللي يا هذا رمزي، خويا رمزي يكون رمز لكل الشباب الجزائري. هذا رمز باش الشبيبة تحرز روحها. الوقت اللي رانا فيه ما راش يرحم جماعه. الوقت اللي رانا فيه الواحد يعس ولاده، والواحد كما قال لك يدير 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 يدير.